حزب الاستغفار الأسبوعي للحسن البصري رضي الله عنه. استغفار يوم السبت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب نسيته فأحصيته، وتهاونت به فأثبتته، وجاهرتك فسترته علي، ولو تبت إليك منه لغفرته. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب توقعت منك قبل انقضائه، تعجيل العقوبة فأمهلتني وأثبلت علي سترا فلم آل في هتكه عني جهدا، فصلي يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب نهيتني عنه فخالفتك إليه، وحذرتني إياه فأقمت عليه، فقبحته علي فزينته لي نفسي، فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يصرف عني رحمتك، أو يحل بنقمتك، أو يحرمني كرامتك، أو يزيل عني نعمتك، فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب عيرت به أحدا من خلقك، أو قبحته من فعل أحد من بريتك، ثم تقحمت عليه وانتهكته جرأة مني عليك، فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه وأقدمت على فعله فاستحييت منك وأنا عليه، ورهبتك وأنا فيه، ثم استقلتك منه وعدت إليه، فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب تورك علي ووجب في شيء فعلته بسبب عهد عاهدتك عليه، أو عقد عقدته لك، أو ذمة آليت بها لأجلك لا لأحد من خلقك،
ثم نقضت ذلك من غير ضرورة لزمتني فيه، بل استزلني عن الوفاء بها البطر، واستحطني عن رعايتها الأشر. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي، واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب لحقني بسبب نعمة أنعمت بها علي، فتقويت بها على معاصيك، وخالفت فيها أمرك، وأقدمت بها على وعيدك. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي، واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قدمت فيه شهوتي على طاعتك، وآثرت فيه محبتي على أمرك، فأرضيت نفسي بغضبك وعرضتها لسخطك، إذ نهيتني بنهيك وقدمت إلي فيه بإنذارك، وتحججت علي فيه بوعيدك، فأستغفرك اللهم وأتوب إليك. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي، واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب علمته من نفسي فنسيته أو ذكرته، تعمدته أو أخطأته، وهو مما لا أشك أنك مسائلي عنه، وأن نفسي به مرتهنة لديك، وإن كنت قد نسيته وغفلت عنه نفسي. فصل يا رب وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، واغفره لي، واغفر للمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين.